الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله وصحبه وسلم تسليما. أيها السعداء بالعيد، هذا يوم عيد سعيد تستقبلونه بعد صيام شهر رمضان، وقد تزودتم بالتقوى والإيمان، فإن خير الزاد التقوى. فبالتقوى يتفاضل الخلق أجمعون، وبها عند الله يكرمون. قال سبحانه: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. فمن عظيم قدرة الله وبالغ حكمته جل في علاه أن جعل الناس شعوبا وقبائل ليتعارفوا ويتواصلوا، وبين سبحانه أن التفاضل بينهم إنما يكون بالتقوى وبمكان